السلام عليكم، مرحبا بكم على قناه اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا لي برونون بوسيسيف. لي برونون بوسيسيف يعني ضمائر الملكيه. كنا شفنا من قبل لي زادجيكتيف بوسيسيف، ولكن هادو لي برونون بوسيسيف ماشي لي زادجيكتيف. خليونا في الاول نعرفوا شنو هما هاد لي برونون بوسيسيف. Le pronom possessif remplace un nom et son adjectif possessif. Mon, ton, son. Le pronom possessif remplace un nom et son adjectif possessif. Mon, ton, son. شنو كيعني هاد الشيء؟ كيعني انه هاد لو برونوم بوسيسيف او لا ضمير الملكيه يحل ضمير الملكيه محل الاسم وصفته. يعني كيغومبلاسي، يعني كيجي في بلاصه واحد الصفه ملكيه اللي هما قلت لكم لادجيكتيف بوسيسيف بحال مون طون سون. ولاشاره للفيديو ديال لي زادجيكتيف بوسيسيف غادي نخليه لكم لتحت اسفل الفيديو ان شاء الله. Il varie selon le genre et le nombre du nom qu'il remplace. Il varie selon le genre et le nombre du nom qu'il remplace. يعني كيتغير بتغير الاسم اللي غادي يرجع بلاصتو. الا كان ماسكولين حتى هو يكون ماسكولين، كان فيمينا غيكون فيمينا، كان سينغولي غيكون سينغولي، كان بلوريال غيكون بلوريال. يعني الا كان مذكر حتى هو غيكون مذكر. الا كان داك لو نون اللي غومبلاسيناه به، يعني اللي بدلناه به مذكر، غيكون حتى هو مذكر. كان مؤنث غيكون حتى هو مؤنث، كان جمع غيكون جمع، كان مفرد حتى هو يكون مفرد. اذا قلنا لو برونوم بوسيسيف يعني هاد الضمير الملكيه كيجي بلاصه لادجيكتيف بوسيسيف. وغادي نشوفوا شكون هما هاد لي برونوم بوسيسيف. دابا من بعد ما عرفنا شنو هو التعريف ديال لي برونوم بوسيسيف، خلينا نعرفوا شكون هما هاد لي برونوم بوسيسيف. بطبيعه الحال فيهم الماسكولين يعني المذكر، وفيهم الفيمينا يعني المؤنث. والمذكر بدورو فيه سينغوليي يعني المفرد، وفيه بلوريال يعني الجمع. والفيمينا كذلك فيه سينغوليي يعني المذكر، وفيه الجمع يعني بلوريال. إذن لي برونوم بوسيسيف فيهم الماسكولين فيه سينغوليي والبلوريال، وفيه الفيمينا فيه سينغوليي والبلوريال. إذن لي برونوم بوسيسيف ديال الماسكولين سينغوليي هما le mien, le tien, le sien, le nôtre et le vôtre. Pronom possessif fait le masculin singulier اللي هما le mien, le tien, le sien, le nôtre, le vôtre. وفيه كذلك الماسكولين pluriel masculin pluriel اللي هو les miens, les tiens, les siens, les nôtres et les vôtres. دابا شفنا بلي كاينين لي برونوم بوسيسيف ماسكولين، شفنا السينغولي والبلوريال. يعني شفنا المذكر في الجمع وفي المفرد. المفرد هما هادو سينغولي، والجمع هما هادو بلوريال. دابا غندوزو للمؤنث يعني الفيمينا. الفيمينا كذلك فيها السينغولي مفرد والبلوريال جمع. برونوم بوسيسيف féminin singulier كاين la mienne, la tienne, la sienne, la nôtre ou la vôtre. أما بالنسبة للفيمينا pluriel كاين les miens, les tiens, les siens, les nôtres ou les vôtres. يعني les pronoms possessifs فيهم الماسكولين singulier يعني المؤنث المفرد اللي هما هادو، وفيهم فيمينا بلوريال يعني المؤنث الجمع اللي هما هادو. باش نقرب لكم الصوره اكثر، كيكون عندنا واحد لادجيكتيف وموراه واحد لو نو، وعلى حسب داك لو نو كنردو لو برونوم. وغنشوفوا بطبيعه الحال هادشي في امثله باش نفهموا اكثر. واني كل ادجيكتيف عنده المقابل ديالو بالبرونوم، يعني داك لادجيكتيف مع لو نو كيرجع لنا واحد البرونوم. كل ادجيكتيف كيف قلت لكم كيرجع برونوم. مثلا مون كترجع لو ميا، و طون كترجع لو تيان، و سون
كترجع لو سيان، و نوتر كترجع لو نوتر، و فوتر كترجع لو فوتر، و لور كترجع لو لور. هنا في الماسكولين سينغولي، يعني في المذكر المفرد. الفرق ما بين نوتر ديال لادجيكتيف بوسيسيف و البرونون بوسيسيف هي هاد لاكسون سيركومفلكس اللي فوق الاو. هنا ما عندنا والو فوق الاو، واني في البرونون بوسيسيف عندنا واحد لاكسون سيركومفلكس على لو. كذلك في الفيمينين سينغولي، في لادجيكتيف كتكون ما، وفي برونون كتكون لا ميenne، ta la tienne، ça la sienne، notre la nôtre، votre la vôtre، leur la leur. وديما هنا نوتر و فوتر ديال لادجيكتيف ما كتكونش فوق من الاولو، واني نوتر و فوتر ديال لو برونون كتكون فوق الاو ان اكسون سيركومفلكس. كيف ما قلت لكم في واحد الجمله كيكون عندنا لادجيكتيف بوسيسيف وموراه واحد الاسم، وكنبدلو داك لادجيكتيف بوسيسيف وكنغومبلاسيوه بان برونون بوسيسيف. وانا درت لكم كل ادجيكتيف شنو كيرجع المقابل ديالو في الماسكولين سينغولي وفي الفيمينين سينغولي، وكذلك في الماسكولين بلوريال وفي الفيمينين بلوريال. غادي نشوفوا مي كتولي لي ميان، تي كتولي لي تيان، سي كتولي لي سيان، نو كتولي لي نوتر، فو كتولي لي فوتر، و لور كتولي لي لور. اما بالنسبه للفيمينا بلوريال، مي كتولي لي ميان، تي لي تيان، سي لي سيان، نو لي نوتر، فو لي فوتر، و لور لي لور. يعني في هاد الدرس كيعتمد على لادجيكتيف بوسيسيف. كل ما بنادم كان ضابط وفاهم لادجيكتيف بوسيسيف كل ما غيستهل عليه لو برونون بوسيسيف. علاش؟ من حيث داك لادجيكتيف بوسيسيف غتحفظ شنو هو المقابل ديالو اللي كيكون في البرونون بوسيسيف، وكتحيد لادجيكتيف مع لو نون وكتردو المقابل ديالو. ناخذ على سبيل المثال مي ديال الفيمينا بلوريال، نكونوا كنهضروا على لي غوب، نقول فوالا مي غوب، فوالا مي غوب. شنو غادي نديرو؟ غنحيدو مي غوب وغنردوها بلي ميان. علاش؟ حيت المقابل ديال مي هو لي ميان. كنتمنى ان الرساله تكون واصله وانكم تكونوا فهمتوني شنو كنقصد. ودابا غادي ناخذوا امثله مع كل حاله، يعني مع الماسكولين سينغولي للمذكر المفرد. سي مون لابان، سي مون لابان. شنو كترجع؟ كيقولنا فاش كتكون مون كترجع لو ميان، يعني كنضربوا على مون لابان كنقولوا سي لو ميان، يعني انه لي. وغالبا كيكون لي برونون بوسيسيف كنديروهم باش ما نعاودوش في واحد الجمله. مثلا الا سولنا شي واحد اسكو سي طون لابان، كتقول له وي سي لو ميان، ماشي وي سي مون لابان، باش ما نعاودوهاش، باش ما يكونش واحد التكرار في لو ديسكور ديالنا. نشوفوا المثال الثاني، سي طون لابان. شنو قلنا؟ طون كترجع بلو تيان، يعني غترجع سي لو تيان، يعني انه لك، يعني راه هذاك لو لابان ديالك، يعني الارنب ديالك. سي سون لابان كترجع سي لو سيان. سي نوتر لابان سي لو نوتر. سي فوتر لابان سي لو فوتر. سي لور لابان سي لو لور. كيف ما قلت لكم في الاول، اللي شاد لي زادجيكتيف بوسيسيف غتسهل عليه لي برونون بوسيسيف، غير يحفظهم. مون كترجع لو ميان، طون كترجع لو تيان، سون لو سيان، نوتر لو نوتر، فوتر لو فوتر، و لور لو لور. نشوفوا مثال واحد اخر في الماسكولين بلوريال، يعني في المذكر الجمع. مثلا لي كولي، نقولوا اكي سون سي كولي. طبيعه الحال لي كولي سي ان نون ماسكولين بلوريال لان مذكر جمع، نقولوا ce sont les miens, ce sont les tiens, ce sont les siens, ce sont les nôtres, ce sont les vôtres, ce sont les leurs. في الاول غنقولوا مثلا ce sont mes colis, ce sont tes colis الى اخره. نشوف عاود مثال في الفيمينين سينغولي، يعني المؤنث المفرد. مثلا ناخذ كلمه لا voiture، c'est un nom féminin singulier. ونسولو à qui cette voiture، à qui est cette voiture. عفوا نقولوا c'est la mienne، c'est la tienne، c'est la sienne،
c'est la nôtre, c'est la vôtre, c'est la leur. c'est la mienne يعني ديالي، c'est la tienne يعني ديالك، يعني هاد لا فواتور ديالك، c'est la sienne يعني ديالو اولا ديالها، c'est la nôtre يعني ديالنا، c'est la vôtre يعني ديالكم، c'est la leur يعني ديالهم. هذا هو يعني الترجمة بالدارجة لشنو بغينا نقولو على هاد لي برونو. كيف ما قلت لكم قداش ما كنتي عارف لي زادجيكتيف بوسيسيف قد ما غيسهل عليك هاد الدرس ويجيك ساهل جدا. غنمشيو للفيمينا بلوريال. لي فواتور سي ان نون فيمينا بلوريال يعني مؤنث وجمع. à qui sont ces voitures? Ce sont les miennes, ce sont les tiennes, ce sont les siennes, ce sont les nôtres, ce sont les vôtres, ce sont les leurs. يعني ce sont les miennes يعني إنهم لي يعني دياولي، هاد لي فواتور راهم دياولي. les tiennes إنهم لك يعني دياولك. les siennes إنهم له يعني دياولو هاد الطوموبيلات. les vôtres هما إنهم لكم، و les nôtres إنهم لنا ديالنا. les vôtres ديالكم، و les leurs ديالهم. غندير واحد المراجعة لداكشي كاع اللي شفناه. قلنا كاين ماسكولين سانغولي و ماسكولين بلوريال. ماسكولين سانغولي مذكر مفرد، ماسكولين بلوريال مذكر جمع. فيمينا سانغولي هو المؤنث مفرد، و فيمينا بلوريال هو المؤنث جمع. غنشوفو مع الماسكولين سانغولي فاش كيكون عندنا ان ادجيكتيف بوسيسيف كنقولو سي مون ليفر. سي مون ليفر يعني انه كتابي. الا بغينا نحولوا لا فراز من لادجيكتيف بوسيسيف برونو بوسيسيف كنحيدو مون ليفر وكنعوضوها بلو ميان. سي لو ميان يعني انه يعني ديالي، انه لي. كيف ما قلت لكم قداش ما كنتو كتعرفوا لي زادجيكتيف بوسيسيف قداش ما كتسهل عليكم لي برونو بوسيسيف. ها هي مون ليفر رجعت لو ميان، طون ليفر رجعت لو تيان، سون ليفر رجعت لو سيان، نوتر ليفر رجعوا لو نوتر، فوتر ليفر رجعت لو فوتر، و لور ليفر رجعت لو لور. ونعاودو نقراو سي مون ليفر سي لو ميان، سي طون ليفر سي لو تيان، سي سون ليفر سي لو سيان، c'est notre livre, c'est le nôtre, c'est votre livre, c'est le vôtre, c'est leur livre, c'est le leur. بالنسبة للماسكولين بلوريال ce sont mes livres يعني هادو الكتوبة ديالي. شنو غترجع في المقابل ديالها ملي كان اتيليزيو اولا فاش كون اون اتيليز لي برونون بوسيسيف كترجع ce sont les miens يعني mes livres رجعت les miens، tes livres رجعت les tiens، ces livres رجعت les siens، nos livres رجعت les nôtres، vos livres les vôtres، و leurs livres. يعني فاش كتكون عندنا ce sont mes livres كترجع ce sont les miens، ce sont tes livres، ce sont les tiens، ce sont ces livres، ce sont les siens، ce sont nos livres، ce sont les nôtres، ce sont vos livres، ce sont les vôtres، ou ce sont leurs livres، ce sont les leurs. ونمشيو كذلك مع الفيمينا سانغولي يعني المؤنث المفرد. سي ما فيست يعني هاد لا فيست ديالي اولا هادي لا فيست ديالي. كترجع سي لا ميان يعني راها ديالي. كيف ما قلنا ما كترجع لا ميان، تا كترجع لا تيان، سا كترجع لا سيان، نوتر لا نوتر، و فوتر لا فوتر، و لور لا لور. سي ما فيست oui c'est la mienne ou là c'est la mienne. C'est ta veste, c'est la tienne. C'est sa veste, c'est la sienne. C'est notre veste, c'est la nôtre. C'est votre veste, c'est la vôtre. C'est leur veste, c'est la leur. ودابا غنمشيو للفيمينين بلوريال. عندنا ce sont mes lunettes كترجع ce sont les miennes. هادو نضادري كترجع هادو دياولي على نضادر. يعني كيف ما العادة مي لونيت كترجع لي ميان، تي لونيت لي تيان، سي لونيت لي سيان، نو لونيت لي نوتر، فو لونيت
vos lunettes, les vôtres, leurs lunettes, les leurs. يعني بلاص ما نقولو ce sont mes lunettes نقولو ce sont les miennes. Ce sont tes lunettes, ce sont les tiennes. Ce sont ses lunettes, ce sont les siennes. Ce sont nos lunettes, ce sont les nôtres. Ce sont vos lunettes, ce sont les vôtres. Ce sont leurs lunettes, ce sont les leurs. كنتمنى ان الشرح ديالي يكون مفهوم. غادي نعاود. عندنا لي برونون بوسيسيف كيجيو باش كيغومبلاسيو واحد لادجيكتيف بوسيسيف مع واحد لو نون باش ما نديروش التكرار، وداك البرونون بوسيسيف كيتبدل بحال الحاله اللي كان عليها داك برونون. يعني كيف ما كان لادجيكتيف كيكون لو برونون. على داكشي قلنا لكم لو مون كترجع ميا والطون كترجع تيان الى اخره. دابا وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى تكونوا فهمتوني. نتلاقاو في الفيديو الجاي، مع السلامه. وضروري تشوفوا الفيديو ديال لي زادجيكتيف وتعرفوهم وتفهموهم باش هذا الفيديو يسهل عليكم. شكرا.